فاكرة أيام ما كنا صغيرين الدنيا كانت أبسط وكل حاجة حوالينا كانت ليها طعم مختلف. ريحة الشوارع، صوت ضحكتنا واحنا بنلعب، تفاصيل صغيرة قوي بس كانت بتبسطنا بشكل مش طبيعي. زمان كان يومنا بيبدأ من أول ما نصحى على صوت المنبه اللي أمهاتنا كانت بتشغله من الراديو مش من موبايل، صوت عبد الحليم في الصباح أو حتى برامج الأطفال اللي كانت بتفتح يومنا بضحكة بريئة. كنا بننزل المدرسة شنطتنا تقيلة بس قلبنا خفيف. الطريق للمدرسة كأنه مغامرة، بنشوف نفس الناس كل يوم ونقول لنفسنا يا الدنيا دي فيها أمان. حتى لو الجو برد أو شتاء كنا بنضحك ونلعب في الطريق، نزوغ أحيانا نشتري فشار أو سندوتشات بيض مسلوق من قدام المدرسة وناكلها في سري وسط الضحك. في الفسحة الكورة كانت الحياة، والآستيك والجلد كانوا مصدر الضحكة، واللي معاها استاكرز أكتر تبقى هي الملكة، اللي معاها عيلكة فيها لعبة كانت نجمة اليوم. وبرغم إن كان معانا حاجات بسيطة لكن كنا حاسين إننا أغنى ناس في العالم. ترجع البيت تلاقي الغدا جاهز، ريحة المحشي أو البطاطس المحمرة مالي البيت، تفتح التلفزيون تلاقي الكرتون اللي بتحبه شغال، بكار، عدنان ولينا، سندباد. وأحيانا نسيب الكرتون ونلعب على الأرض مكعبات، عربيات أو حتى ورقة وقلم، وكأننا بنرسم العالم كله. تعرف لما تفتكر كل ده بتحس بإيه؟ مش نوع من الحزن، هو حنين، دفى، زي حضن قديم لسه بتفتكره وتبتسم وانت لوحدك. النوستالجيا مش بس ذكريات، دي حالة. هي اللحظة اللي تبص فيها لصورة قديمة تلاقي نفسك فيها طفل صغير لابس لبس مش موضة بس عينيك مليانة براءة. تفتكر أول مرة ركبت عجلة، أول مرة وقعت وتعورت، وأول مرة حد طبطب عليك من غير ما تقول إنك زعلان. زمان كنا بنبعت رسايل بخط إيدنا، نختار الورق بعناية ونكتب كلام من القلب ونستنى الرد كأنه كنز. ودلوقتي كل حاجة سريعة، رسالة، بلوك، لايك، مفيش وقت نحس أو حتى نفكر. بس لما بترجع تفتكر بتحس إنك كنت بني آدم أكتر. فاكر أول مرة سافرت مع أهلك؟ أول مرة حسيت بالهوا بيعدي في وشك من الشباك؟ كنا بنغني في العربية، ناكل بطاطس من كيس نايلون ونرميه من الشباك. غلط طبعا بس كنا أطفال. كل تفصيلة كانت ذكرى. حتى لما الكهرباء كانت بتقطع كنا نقعد على ضوء شمعة، نرسم وجوه، نحكي حكايات، نضحك. نوستالجيا مش لحظة واحدة، دي حياة كاملة. حتى الشوارع، حتى البائع اللي كان بيعدي، حتى صوت البائع اللي بيقول آيس. عارف؟ في حاجة غريبة في النوستالجيا إنها مش بتخليك تبكي، هي بتخليك تحس إنك كنت عايش بجد، مش مجرد موجود. إحنا كنا بنتبسط بلبانة نطير فرحتنا لو جبنا 5 من 5 في الإملاء. كنا بنبعت جواب نستنى أسبوع عشان يوصل. كنا بنكتب بحبك في ورقة نخبيها في المقلمة. ولما حد كان يزعل مننا كنا نرسم له وردة وقلوب ونكتب آسف. أنا مش بقول إن زمان كان أحسن في كل حاجة، بس كان أصدق. كنا لسه مش مستعجلين، الوقت كان ماشي على مهل بيحترم لحظتنا. لما يجي رمضان كنا نحس بيه من أول هلاله، نفطر مع بعض ونشوف الفوازير ونشيل فانوسنا ونغني رمضان جانا. كنا نعد الأيام لحد العيد، نحضر هدومنا، نفرح بالعيدية، نروح بيت جدنا ونسمع حكاياته اللي حافظينها بس بنحب نسمعها كل مرة كأنها جديدة. فين الحاجات دي دلوقتي؟ لسه جواك، لسه في قلبك. حتى لو الدنيا بقت سريعة، حتى لو التكنولوجيا خدت مننا حاجات، لسه جوانا قلب صغير عايز يفكر، عايز يفتكر. جرب مرة تمشي في الشارع اللي كنت بتروحه وانت صغير. جرب تفتح درج قديم تلاقي ورقة، صورة، حاجة كانت ليك. جرب تلبس تيشرت قديم تسمع أغنية من أيام الإعدادي. هتحس إن الزمن بيرجع، مش بالمكان، بالمشاعر. النوستالجيا مش بتخليك تعيش في الماضي، هي بتفكرك إنك عشت وإنك تستحق تعيش تاني بنفس الدفى ده، بنفس القلب ده. كل حاجة عدت عليك كانت بتشكلك، حتى الدموع، حتى الفشل، حتى الخبطات، علمتك تحب أكتر، تخاف أقل، تبص للحياة بعين أحن. وما تنساش، مش شرط تعيش في النوستالجيا، بس لما تحس بيها افتكر إنك بني آدم مليان ذكريات، مليان حب. أنا هنا علشان أرجع لك الحنين ده،
علشان نفتكر سوا ونعيش اللحظة دي سوا. لو الفيديو ده لمسك، ضحكك، أو حتى خلى دمعتك تنزل، يبقى أنت واحد مننا. متنساش تعمل لايك، تشترك في قناة منديل، علشان لسه عندنا حكايات كتير وذكريات أكتر وأمل لسه جاي. اكتب لي في تعليق إيه أكتر حاجة من طفولتك بتحن لها، وإيه أكتر ريحة أو صوت أو مكان بيشغل فيك النوستالجيا من أول ثانية. خلينا نرجع سوا خطوة خطوة وذكرى ذكرى. دي كانت حلقتنا النهاردة، لكن الرحلة مكملة. استناني واستنى قلبك اللي لسه بيعرف يحب.